السلام عليكم مشاهدينا، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم غادي نشوفوا الإعلام المصري شنو قال على التنظيم ديال كأس إفريقيا 2025. ما تمشيوش بعيد، خليكم معايا. الضيف ديال اليوم هو عصام الحضري زائد الأصدقاء اللي كيتواجدوا معاه في البلاطو. نسمعوا شنو يقول ونعقبوا على هاد التظاهرة الكبيرة اللي غادي يفخر بها المغرب إن شاء الله في كأس العالم. سمعوا. اول حاجة طبعا مساء الخير عليكم، وسعيد ان انا موجود معاكم. تاني شيء انا طبعا سعيد للغاية ان انا اكون موجود في مجموعة الاساطير، اساطير افريقيا كلهم، ونكون في بلدنا الغالي علينا اللي هي المغرب. صراحة الاجواء اللي انا شفتها كانت واحد الاجواء، الاخوان هو غادي يكمل، كانت واحد الاجواء واعرة رائعة. كان واحد الحفل ديال التقديم ديال الملاعب formidable، شي حاجة اللي خلى الاعلام المصري والاعلام الجزائري حال فمو. شفتوا بعض الاخوان الجزائريين كي جاتهم الغيرة، حق الملعب كله حمري، حق الملعب ما مازال ما مبنيش، فوقاش غادي يتبنى، واش كتفلاو علينا، واش غادي نلعبوا حنا، هذاك ال terrain صالح ياكلوا فيه البقر. عندهم شي مصطلحات الاخوان، انا كيضرني راسي. نكملوا مع عصام الحضري ونرجع لكم. التنظيم مفيش اروع من كده. شو التنظيم كيفاش كان؟ ها واعر. هذا راه عصام الحضري، راه هذا راه اسطورة ديال الحراسة ديال المرمى في مصر. طبعا احنا لو هنبص على كل نسخه في افريقيا بتتحدد، هذه هي غادي تكون احسن نسخه في افريقيا 2025. تخيلوا 9 ديال المنتخبات، 9 ديال التيرانات، راه حتى القارة الاوروبية غادي يجيها الاسهال بهذا المصطلح هذا. او كل نسخه بتتعمل في افريقيا. يمكن اللي انا شفته في الاحتفال او في القرعة اللي كانت موجودة، هذه القرعة هذه كانت ناجحة. خوتنا بداو كيشوشروا كيف ما قلتها لكم، بداو كيشوشروا، لا حقا خصنا ناجلوه ما ناجلوه، وان شاء الله ما غاديش يتاجل، راه غادي كاس العالم، راه كاس افريقيا، عفوا كاس افريقيا راه غادي. وانا كنت موجود وكنت شاهد في هاد الضيف ديالنا راه كان معروض، عارضين عليه باش يعطي واحد الدعم حتى هو قوي، باش يكون واحد الافتتاح ديال هاد القرعة هذا والاعلان عن الملاعب شي حاجة مزيانه، كيروج بواحد الطريقة زوينة للمغرب، لان المصريين الكلام ديالهم كله زوين، كيعرفوا يهضروا، ولكن نهار اللي كتجيب فيك السلطة عاوتاني كيبداو عليك، ما كاين غير يعطيوك على الظهر، هما راه معاك. اثناء الحفلة نعم. أنا كنت موجود مع كل الأساطير، رئيس الاتحاد الأفريقي، جاو بزاف ديال الأساطير، عندك إيطو بزاف بلا ما نحسب لكم، كنظن راكم نتوما شاهدتوا شفتوا شكون الناس اللي جاو، ما شاء الله. المغرب راه بلاد مضياف، المغرب راه ديال الكرة. بعض الأعضاء من الاتحاد الدولي اللي هو الفيفا، الصراحة مفيش أروع ولا أحسن من كده. كيدير الإشهار للمغرب على حساب التنظيم ديال كأس إفريقيا 2025 بالمجان، حتى شي واحد ما طلب منه هذه المجاملة، حتى شي واحد ما بزز عليه قال له السي عصام الحضري هضر قول، هو كيقول غير الحقيقة والصراحة، داكشي اللي شافو تيقولو، داكشي اللي عاشو، داك الطقوس اللي شافها تيقولها، أنا ما قلت والو، هذا راه عصام الحضري. تنظيم على مستوى عالي، قرعة، هذا غير التنظيم، هذا راه غير القرعة، حنا راه مازال ما غاديش يكون داك التنظيم ديال كاس العالم المفاجأة، حنا راه مخلينها ليهم، خلينها لكم، هذه راه الشيء راه سكري، هادشي راه ما غاديش يتقال. لكل افريقيا والوطن العربي الناس كلها شايفاها. اتوقع راه دار واحد الضجة كبيرة في الاعلام العربي، كل شيء تيهضر عليه، على هذه القرعة هذه كل شيء تيهضر عليها، ما كاينش اللي ما تيهضرش عليها، غير خوتنا الله يهديهم هما اللي ما تيهضروش عليها بداك الشيء مزيان. ان دي ممكن تكون النسخة اللي هي طبعا في دول كتير حققت وعملت تنظيم ولا اروع، بس اتوقع ان اول مرة يحدث ان انت يبقى عندك 9 ملاعب. اول مرة 9 ديال الملاعب، راه ما كايناش في التاريخ ديال افريقيا، اول مرة. والتيرانات غادي تكون واحد التيرانات اللي عالمية، العشب حدث ولا حرج، التغطية غادي تكون شي اجواء يا سلام. والمغاربة عاوتاني ملي غادي يكون لاعب المنتخب المغربي ما كاين غير سير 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 جول الشبكة، ونجيبو ان شاء الله la coupe. هاد la coupe هادي 2025 غادي تكون ديالنا على مستوى عالي، وعندك موجود في البطولة لعيبة بتلعب في احسن اندية في العالم. نعم. واللاعبين اللي غادي يجيو لهاد التظاهرة غادي يكونوا لاعبين، راكم عارفين اللاعبين الافارقة، من بينهم محمد صلاح، ومن بينهم اللاعبين المغاربة ديالنا دياز، وبزاف ديال اللاعبين. انا ضرني راسي بهاد التنظيم هذا ديال هاد القرعة هادي، والله العظيم كاين شي وحدين. ثانيا ان المغرب بكل الامكانيات اللي هي متوفرة لها ان هي تطلع وتعمل غير امكانيات كيف ما كيقول، ما شاء الله كاينه الامكانيات كيف ما كتشوفوا. وهذا المركب هذا اللي كيبكيو ويشكيو عليه الاخوان ديالنا الجزائريين، من دابا شهرين غادي يكون موجود، من دابا شهرين غادي يعلنوا عليه باش غادي يديروا واحد المباراة هي افتتاحيه باش يسكتوا الافواه ديال الاخوان الاصدقاء ديالنا. بطوله استثنائية اللي انا شفته وكنت موجود فيه صراحة، كان موجود كابتن فوزي لاجا طبعا رئيس الاتحاد. القجع الا قال شي حاجة راه يقد بها القجع تبارك الله عليه. ما كرهتش شي 5 ولا شي 6 اخرين بحال القجع يكونوا في المغرب، وتشوفوا المغرب كيفاش غادي يهرب، يهرب على اوروبا، وقيلا غادي يوصل حتى للامريكان بحال والو. المغربي وصراحة الناس كلها هناك ايد واحدة وعلى قلب رجل، يد واحدة ان شاء الله، المغاربة يد واحدة باش ننجحوا هذا العرس هذا. الواحد ان هم عايزين البطولة تبان، البطولة تكون ديالنا، نتقاتلوا عليها حتى الاخر، نجيبوا داك la coupe ديال افريقيا. عندنا واحد كاس افريقيا ان شاء الله نجيبوا هذا، ومن بعد عاوتاني نجيبوا الثالث والرابع باش نضربوا حتى حنايا شي 5 ديال النجمات هنايا، علاش لا؟ بالشكل اللي يليق بالمغرب وبامكانيات المغرب اللي احنا شفناها الفترة الاخيرة، رابع العالم، الاولمبياد. نعم. حيت الاخوان رابع العالم ماشي شي حاجة سهلة، راه ماشي غير اجي يكون رابع العالم، راه شحال من دولة حاسدنا على هذا الانجاز هذا، وشحال من دولة ما كرهتش دير بحالنا باش توصل لهذا الانجاز هذا، ولكن صعيب. كيفاش دار ليها المغرب؟ ولكن راه بالخدمة، راه ماشي غير صدفة ولا الزهر، ما كاينش الزهر في كره القدم. اللي تيخدم واللي تيتريني وعنده واحد الطاقم تقني مدرب وزائد الجامعة كيعرفوا شنو كيديروا، ما غاديش يكون واحد، ضروري غادي يكون واحد الانجاز اللي كبير. كيف ما شفتوا وصلنا رابع العالم، حيدنا البرتغال، حيدنا اسبانيا، حيدنا بلجيكا، وزيد القائمة طويلة. راكم تفرجتوا احسن نسخه ديال كاس العالم اللي عشتها انا في حياتي هي هذه ديال اللي وصلنا فيها رابع العالم. في فرنسا اللاعيبه على بقات لنا فرنسا على بونت، فرنسا كون وجدنا لها حتى هي كون حيدناها من الطريق، ولكن المرة الجاية ان شاء الله، المرة الجاية ان شاء الله نوجدوا لها مزيان. دابا راه كاينين des jeunes، كاينين des شباب واعرين عندهم الكره في رجليهم. كملوا مع السي عصام الحضري. على مستوى عالي، كل المسؤولين صراحة بيشتغلوا لمصلحة المغرب. انا واحد بشكر بصح في نطاق كرة القدم المسؤولين كلهم كيشتغلوا باغيين يوصلوا هذا العرس الرياضي، جميع المسؤولين من A حتى ل Z ما عندنا ما نتسالو. bravo bravo la fédération، bravo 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 كلهم. واضح، لان دي حاجة شفتها يعني بعناية الاثنين. اللي انا شفته كمان ان الناس كلها مبهورين، وكل الاساطير اللي هي موجودة وكل النجوم وكل اللي هم المسؤولين عن الاتحاد الافريقي والمسؤولين في المغرب، الناس كلها مبهوره، بقاو حالين فمهم المعزومين كيف ما تيقولوا المصريين، الناس اللي معروضة كلشي يبقى حال فمه. فين بحال شي وحدين، احنا جايين في الطريق، احنا جايين في الطريق بالتنظيم. مبهوره بالملاعب اللي هتتعمل. والناس كانت تتمنى البطوله. الملاعب هما اللي دوخوهم، الملاعب سكتوهم. عرفت فين يبان البرنابيو؟ غادي يكون عندنا اكبر ملعب في العالم ديال الدار البيضاء ديال كازابلانكا، اكبر ملعب في العالم، غادي يهز واحد الطاقه استيعابيه اللي ما غاديش يتصورها العقل. راه كيدابز، كاين واحد الحرب ما بين المغرب واسبانيا على حساب شكون اللي غادي ينظم ال finale ديال la Coupe du Monde 2030، وكنتمناو يجي من المغرب، كنتمناو. البطوله ما تبداش في شهر 12، تبدا دلوقتي على طول. قطر، الله، قطر ما عمري ما غادي ننسى انا قطر، فاعل خير. اللي انا شفته فاعل خير. في الملاعب والاستادات، وشفت ان كل منتخب موجود في البطوله ليه شو المغرب فاش طلع في كاس العالم كلشي كان كيقول لك حقاره غير، ها حقاره غار، ما عاد كيفاش داروا ليها لاله زهراء. ودي اش من لاله زهراء، الله يهديك، كلشي شجعنا الا الاخوه الجزائريين ما بغاوش يشجعونا، كيهتفوا ضدنا، ادخلوا والله العظيم كيهتفوا ضدنا، ما بغاوناش نربحوا، ما عرفتش علاش. شنو دايرين لكم؟ ياك خاوه خاوه، والعداوه علاش؟ مركز تدريبي مجهز من اعلى الامكانيات. انت هنايا دايرين لهم فين غادي تدربوا، ها تدرب، ها الملعب حداك، ها لوطيل حداك، كلشي حدايا، ما عندك فين تمشي، بقى غير تما في القريه ديالك، ديك القريه الرياضيه هي اللي غادي يبقاو فيها. ان كان حوالي 3 ملاعب تدريبيه، جيم، حتى حنا عندنا كلشي، حنا ندير لهم la piscine، ندير لهم ال chambre يبقاو يعوموا في la piscine، راه موجدين ليهم، غنتهلاو فيهم حتى حنايا. حاجات الاستشفاء كلها. هل هذا يساعد المنتخب؟ هل هذا عصام، هل هذا يساعد المنتخبات على التألق، على خوض؟ فعلا ملي كيكون المنتخب شي منتخب كيف ما كان كتوفر ليه الراحة، كتوفر ليه الأكل، كتوفر ليه الملعب ديال التدريب، كتوفر ليه جميع الظروف، راه كيعطي نتيجة. ماشي تمشي لشي دولة أخرى ما توفر لك والو، راه ما تعطيش. والمغرب كيحرص على هاد المسائل هادي تكون ضرورية في هاد la Coupe هادي ديال إفريقيا 2025. رهانات البطولة في أفضل الظروف؟ أتوقع أنها هتبقى بطولة استثنائية. سمعتوا شنو قال؟ أتوقع نعاودوا نسمعوا، بطولة استثنائية. اسمع، بطولة في أفضل الظروف؟ أتوقع أنها هتبقى بطولة استثنائية للمغرب. هتكون ماشي بطولة استثنائية، تكون بطولة تاريخية إفريقية اللي ما عمر شي واحد غادي ينظم بحالها من هنا واحد تعاود ينظم المغرب شي بطولة أخرى، لأن جميع الظروف مفتوحة. لأن أكيد المغرب كل الإمكانيات، المغرب إن أنا شايف المغرب كلها حط كل الإمكانيات. نعم. إن كأس أفريقيا ينجح، بدليل إن هم إن شاء الله غادي ينجح الإخوان، غادي ينجح التظاهرة، غادي تنجح. سمعتوا السي عصام الحضري شنو تيقول؟ كأس العالم برضو عايزين يدوا يعني رسالة جميلة إن المغرب تقدر تنظم كأس عالم. والمغرب يقدر ينظم كاس العالم بوحديته الاخوان، غير بهاد التسعود ديال الملاعب اللي كتشوفوا ان شاء الله غادي تتبنى وغادي تكمل. المهم شي وحدين فيهم الاصلاحات يقدر ينظم كاس العالم بوحديته من هنا قدام، علاش ما يطلبوش؟ يقدر يديروا الترشيح عاوتاني استضافه كاس العالم 2040 ولا 2045، علاش لا، ولا 2044، بحال ما هكا 2044، علاش؟ حيت كاس العالم كتنظم كل 4 سنين، راه نديروها ونقدوها ونفوتوا ونقدوها الفوق. زي ما احنا كنا النهارده بنبص على قطر، انا اول واحد لما اتكلمت على موضوع قطر، قلت الله يكون في عون امريكا، المكسيك، كندا، ان هي هتنظم كاس عالم بعد قطر. نعم. اللي انا اتوقعه ان المغرب بعد ما تنظم كاس العالم، كاس افريقيا، واحنا لسه ما شفناش كاس افريقيا هيعمل ايه، الامكانيات دابا الترشيح هذا ديال المغرب ولا التنظيم هذا ديال المغرب، من النهار اللي غادي تشوفوا ميريكان، حيت غادي ينظموا كاس العالم دابا ما قالهم والو، غادي يشوفوا هذا التنظيم هذا يقول لك او كيفاش نظموا هاد كاس افريقيا، اذا كاس العالم كيفاش غادي، بحال غادي تجيهم واحد الغيره، خصهم يبدلوا المنهجيه ديالهم في التنظيم هذا، خصهم يديروا واحد التنظيم اللي غادي يفوت المغرب غير في هاد la Coupe d'Afrique. خصهم يفوتوا، الا فاتوا ما فاتوش. دابا المنظمين راه عندهم بزاف ديال المسائل اللي خصها تكون ايجابية يديروها. بزاف ديال الاخوان ما غاديش يلاحظوا، ولكن كاين الناس اللي الملاحظين كيشوفوا هادشي بزاف. سمعوا الاخ ديالنا عصام الحضري، نكملوا. المتاحة. بس انا عارف ان المغرب هتعمل بطوله استثنائية، الله يكون في عون الدول الافريقية اللي هتنظم كاس افريقيا. واضح. بعد المغرب. من دابا اللي باغي ينظم خص يكون عنده 12 الملعب، حنا درنا 9، اللي بغى ينظم خصو يكون عنده 12. وعلاش لا؟ خوتنا راه كيبنيو في الملاعب تا هما، داروا اكبر مسجد في العالم. واضح. الان الى باريس. المغرب يوفر. سمعتوا الاخوان عصام الحضري، هذا راه ال gardien ديال l'Égypte، اسطورة. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ودعمونا، مازال ان شاء الله ندير لكم فيديوهات. مع السلامة، تبارك الله عليكم.